في زهرة العمر والوجه نصف الطريق، روحي لها نور وارجع المدى مظلمة، خطواتي ثقال لكن عزمي أما الرفيق يحس في حاجتي من قبل لا أزهمه، ما ضاقت العوض لو نفوس أهلها تضيق، ولو الليالي تعدتني وهي مجهمة، وما عاقني الكرسي المركون وأنا طليق رفعت من قيمة الكرسي وأنا استخدمه، ما عاقني الكرسي المركون وجهي طليق رفعت من قيمة الكرسي وأنا استخدمه، هو معدم الروح لا يدفع ولا هو يعيق، ومن نفس روحه حياة روحه ما هي معدمة، وإن كان للدمع من أمسي بعيني بريق اليوم صبحا بوجهه للبشاير سمه تنفس الصبح، لأن الشمس طلت تويق طلت تنادي علي بشوق، وبتمتمه من ضلع صدري تنشقت الشذا والرحيق وضميتها لين حتى شاركتني سمة خدينة القلب منسبها عريب وعريق، هي مسكني من قبل لا تكون لي ملهمة، جتني تبشرني بحلمي وحلمي عتيق، تقول جت لك من الله يا حبيبي أما بابا أنا جيت، وأدري جرح قلبك عميق تأمل ببسمتي وتصير له مرهمة، أنا الضمير الحقيقي والشعور الرقيق مع تهجية اسمي في فمك، لجا لعثمة بنتي وطن والله إن أبوك حبلة وثيق، مع ربه اللي خلقهم ستة وقومه بعد تدانيك حتى الحزن ما هو يطيق، من نظرة عيونك العين يعرف تهزم. الله عليك، صح لسانك، صح لسانك.